ما الذي عليك أن تضعه في الحسبان هنا؟ أن تكون هناك إشارات مرور محجوبة بسبب الشاحنة، أن ينزل سائق الشاحنة فجأة إلى طريق السير، ظهور مفاجئ لحركة مرور معاكسة. أحسن. ما الذي عليك أن تضعه في الحسبان هنا؟ ظهور سيارة من اليمين، أن تطول طريق الفرملة بسبب الرطوبة والأوراق المتساقطة. لماذا عليك السير هنا بحذر بشكل خاص؟ بسبب احتمال قدوم سيارة من اليمين، لأن خطر الانزلاق عند الفرملة أكبر هنا. أحسن. تريد أن تخرج سيارتك المركونة وسط مجموعة من السيارات لتلتحق بحركة المرور، لكنك لاحظت وجود شاحنة خلف سيارتك. كيف تقيم هذه الحالة؟ لا يمكنك رؤية السيارات التي تقترب منك إلا متأخرة، لأن الشاحنة تحجب الرؤية. السيارات القادمة من الخلف لا يمكنها رؤية سيارتك إلا متأخرا، لأن الشاحنة تحجب الرؤية. أحسن. أنت تقترب من مدرسة، والأطفال يخرجون من مبنى مدرسة. ما الذي يجب أن تضعه في حسبانك؟ أن الأطفال سينطلقون على دراجاتهم الهوائية نحو طريق السير دون حذر أو انتباه، سيندفعون نحو الشارع بإهمال. أحسن. إلى ماذا يمكن أن يشير ضوء إشارة التحذير؟ إلى أن هناك حافلات نقل مدرسي يصعد إليها الأطفال أو ينزلون منها، إلى أن هناك عرقلة أو ازدحاما في حركة المرور، إلى أن هناك سيارات متوقفة. أحسن. توجد أمامك آلة حصاد كبيرة، تريد الانعطاف يمينا. ما هو التصرف الصحيح؟ أن تقوم آلة الحصاد به عند الانعطاف بالانحياز إلى أقصى اليسار بتقليل السرعة جدا قبل الانعطاف. لماذا؟ لأن طول الشاحنة سيكون كبيرا جدا، وستحتاج إلى مسافة طويلة حتى تتمكن من الانعطاف، كما أنها يجب أن تفرمل قبل الانعطاف حتى يتمكن السائق من التحكم بالشاحنة. أحسن. أنت تقود مركبتك خلف مركبة زراعية مع مقطورة بحمولة عالية. ما الذي يجب عليك توقعه؟ يمكن أن تسقط أجزاء من الحمولة، وبشكل خاص عند الانعطاف أو الفرملة. يمكن أن تكون المصابيح الوامضة مغطاة بحيث لا يمكن أن يعرف المرء فيما لو أرادت المركبة الانعطاف. أحسن. كيف يجب عليك أن تتصرف في هذا الموقف؟ التهيؤ للفرملة، التخفيض من السرعة. أحسن. لماذا عليك الانتظار قبل الانعطاف يمينا؟ بسبب سائق الدراجة الهوائية وبسبب الشخص الراجل. أحسن. تريد تجاوز سائق دراجة. ما الذي يجب مراعاته عند اختيار المسافة الجانبية؟ السرعة التي أقود بها سيارتي، سلوك سائقي الدراجات الهوائية. أحسن. أنت ترغب في تجاوز راكب الدراجة الهوائية في شارع ضيق، فتكون المسافة الجانبية بينكما نحو 50 سنتيمتر كحد أقصى. كيف تتصرف؟ لا أتجاوز.
أحسن. ما الذي يجب عليك وضعه في الحسبان؟ بواسطة سيارة تمر بجنب الحافلة، أنه يجب أن أتوقف قبل التقاطع مع الأشخاص الذين يعبرون الطريق. ولماذا يجب عليك أن تتوقف قبل التقاطع؟ لأنني أقود في طريق فرعي، والأولوية لليمين قبل اليسار هنا. أحسن. إنك تريد تجاوز جرار فلاحي يحتوي على آلة للزراعة تطل من الخلف. ما الذي يجب الانتباه إليه؟ أن موضع الإضاءة الخلفية يمكن أن يكون متسخا جدا، أو محجوبا لدرجة تكون فيها رؤية الأضواء الخلفية سيئة أو منعدمة تماما. عند الانعطاف يمكن لآلة الزراعة أن تتدفق، يعني يمكن أن يتساقط منها بعض الأشياء. أحسن. ما الذي يجب عليك توقعه خلف هضبة الطريق هذه؟ من المحتمل أن تكون هناك مركبة تسير ببطء على مساري. يمكن أن تأتي مركبة من الجهة المقابلة لي وتستخدم نفس مساري. يمكن أن تكون هناك مركبة واقفة. أحسن. كيف يجب عليك أن تتصرف؟ الفرملة والسير يمينا للتفادي. لماذا؟ لأن سائق الشاحنة سيبتعد عن مساره إلى مساري بسبب راكبة الدراجة الهوائية. أحسن. ماذا يجب عليك أن تضعه في الحسبان؟ سيارة توقفت عن السير وراء الهضبة، منعطف يساري خطير، لأن الإشارة الحمراء تشير إلى أن هناك منعطف. أحسن. ماذا عليك أن تضعه في الحسبان؟ عمال وأجهزة عمل على طريق السير، تعرج طريق السير واتساخه. أحسن. إنك تنتظر عند إشارة مرور ضوئية وتريد الانعطاف يمينا. ما الذي يجب عليك الانتباه إليه؟ يجب عليك التأكد من عدم وجود مستخدم آخر للطريق بجانبك الأيمن يريد السير إلى الأمام. أحسن. تقود سيارتك في شارع حديث التشييد في منطقة محفوفة بالأشجار. ما الذي يجب أن تنتبه إليه؟ وجود عرقلة على الطريق بسبب تعرض حيوان بري لحادث، عبور حيوانات برية للطريق بشكل مفاجئ. أحسن. أمام سيارتك تعبر الشارع مجموعة من الغزلان الهاربة. ماذا يجب أن تضع في حسبانك؟ يمكن أن يتبع هذا القطيع حيوانات أخرى بشكل منفرد. من الممكن أن يعود القطيع إلى الشارع ويعبره مجددا. أحسن. على ما يجب عليك الانتباه عند الانعطاف إلى اليمين؟ على راكب الدراجة الهوائية.
أحسن. ماذا تضع في الحسبان؟ تزداد طريق الفرملة طولا، ينطلق الباص فورا. أحسن. متى يصبح الوضع هنا خطيرا؟ عندما أتابع القيادة دون تخفيض السرعة، عندما يغير راكب الدراجة الهوائية مساره إلى مساري. أحسن. على ماذا يجب عليك أن تنتبه عند تحول الإشارة الضوئية إلى اللون الأخضر؟ على الشخص الماشي وعلى الدراجة النارية. ولماذا لا يجب عليك أن تنتبه إلى حركة المرور المعاكسة؟ لأن الأولوية تكون دائما لصاحب الإشارة الخضراء. أحسن. كيف تتصرف في حالة كان الاصطدام بحيوان أمرا لا مهرب منه؟ الفرملة والتمسك جيدا بعجلة التوجه أو المقود، ومحاولة الحفاظ على اتجاه السير، لأن الاصطدام بالحيوان أمر لا مهرب منه. لذلك إذا قمت بمناورة قد أؤذي سيارات الآخرين، لذلك من الأفضل أن أتابع في مساري. أحسن. كيف ينبغي أن تتصرف؟ أتوقف، لأن السيارة التي أمامي تسد المجال الأيمن، والشاحنة قد أغلقت الطريق الأيسر، لذلك من الأسلم أن أتوقف. أحسن. ما الذي يجب عليك أن تتوقعه هنا؟ يتابع الجرار السير، يخفض سائق المركبة التي أمامك سرعته بشدة، لأن الجرار أمامه. أحسن. ما هي الأخطار التي يجب عليك توقعها في المناطق الريفية على وجه الخصوص؟ اتساخ الطريق، آلات تخص المجال الفلاحي سرعتها بطيئة، آلات فلاحية ذات عرض كبير جدا. أحسن.